كشف نادي النصر عن مدة غياب الحارس الكولومبي ديفيد أوسبينا حارس مرمى الفريق الأول بعد تعرضه للإصابة أمام نادي الشباب. وشهدت مباراة الشباب والنصر في الجولة 13 من مسابقة دوري روشن السعودي إصابة قوية للحارس ديفيد أوسبينيا خلال اللحظات الأخيرة ليغادر ملعب المباراة عبر سيارة إسعاف. وأكد نادي النصر عبر حسابه على موقع تويتر أن نتائج الأشعة التي أجريت لحارس النصر ديفيد أوسبينا أوضحت إصابته بكسر في أحد عظام المرفق وسيغيب عن الملاعب لمدة 6 أسابيع. وتسببت إصابة ديفيد أوسبينا في ارباك المشهد داخل أروقة العالمي في ظل المنافسة الشرسة على صدارة دوري روشن السعودية. وسيغيب الحارس الكولومبي عن النصر في عدة مباريات، حيث ستكون البداية في مباراة الاتفاق ثم الاتحاد والفتح والوحدة والتعاون وضمك والباطن، كما سيغيب عن نهائي كأس السوبر السعودي في حال تأهل الفريق الأصفر. وسيتولى الحارس الشاب أمين بخاري حراسة مرمى الفريق النصر في الفترة المقبلة إن لم يقرر النادي التعاقد مع حارس بديل. أثار خالد البلطان رئيس مجلس إدارة نادي الشباب استفزاز جمهور نادي النصر بعد تعليقه على قلة حضور الجماهير في مباراة الشباب والنصر بدوري روشن السعودي. وانتهت قمة النصر مع مضيفه الشباب بالتعادل السلبي دون أهداف في مباراة الديربي التي جمعت بين الفريقين على ملعب الأمير فيصل بن فهد بالملز ضمن منافسات الجولة 13 من مسابقة دوري روشن السعودية. ويتزعم النصر صدارة ترتيب دوري روشن السعودي برصيد 30 نقطة من 13 مباراة، بينما يأتي الشباب في المركز الثالث برصيد 27 نقطة بفارق نقطة على الاتحاد الوصيف. وفي تصريحات صحفية عقب مباراة الشباب والنصر قال البلطان: مباراة الاتحاد كانت أسعار التذاكر بنفس أسعار مباراة الشباب والنصر وحضر الجمهور بشكل أكبر، واليوم جمهور النصر لم يأتي، ممكن أنهم متعودين على أبو بلاش، نادي الشباب ليس جمعية خيرية. وبسؤاله عن تعاقدات التي تنوي الإدارة إبرامها خلال فترة الانتقالات الشتوية قال: لا توجد لدينا ميزانية للأسف، ولو كنا نملك المال لعملنا على إضافة قوة للشباب بصفقات جديدة. وأضاف: النصر هو من خرج بالتعادل أمامنا وكنا نستحق الفوز باللقاء، وكانت لنا ضربة جزاء واضحة بالدقيقة 94. وفي الدوري السعودي كثير احتسبت مثل هذه اللقطات ضربة جزاء، ولا أعلم لماذا لم تحتسب. لطالما أعلن الفرنسي كريم بنزيما الفائز بالكرة الذهبية لأفضل لاعب في 2022 في أكثر من مناسبة رغبته في إنهاء مسيرته في صفوف ناديه الحالي ريال مدريد، لكن يبدو أنه قد يغير رأيه في ظل اهتمام النصر السعودي بالتعاقد معه ليكون إلى جوار زميله السابق البرتغالي كريستيانو رونالدو. وانضم قائد البرتغال البالغ عمره 37 عاما الذي كان بلا ناد بعد فسخ عقده مع مانشستر يونايتد بالتراضي في نوفمبر تشرين ثاني الماضي إلى النصر نهاية الشهر الماضي في عقد لمدة عامين ونصف العام في صفقة قدرت وسائل الإعلام قيمتها بأكثر من 200 مليون يورو. لكن موقع ميديا فوت الفرنسي ذكر أن العالمي يرغب في ضم بنزيما البالغ عمره 35 عاما الذي اعتزل دوليا ويركز حاليا مع النادي الملكي فقط. ووفقا لمصادر الموقع الفرنسي في النصر فإن النادي السعودي يفكر في التعاقد مع بنزيما بعد الحصول على رونالدو، حيث يحلم متصدر دوري روشن بالجمع بين الثنائي العالمي ليقود هجوم الفريق الأصفر. ولا شك أن ريال مدريد سيرحب ببيع بنزيما بمبلغ ضخم، خاصة وأنه يتقاضى راتبا استثنائيا من النادي الملكي، لكن عقده مع النصر سيكون أضخم بالتأكيد. وكان يمكن أن يكون عام 2022 ساحرا تماما بالنسبة لبنزيما بعد فوزه بالكرة الذهبية ومشاركته مع منتخب بلاده بكأس العالم قبل غيابه عن الفريق للإصابة وأسباب غامضة أخرى. وحرص المهاجم الفرنسي على حسم الجدل بشأن علاقته مع نجم البرتغالي كريستيانو رونالدو بعدما لم تظهر لهما أي صورة معا في تدريبات الفريق الملكي التي أقيمت على ملعب النصر استعدادا لمواجهة برشلونة في نهائي كأس السوبر الإسبانية. والتقى الهداف التاريخي لريال مدريد بالمدير الفني الإيطالي كارلو أنشيلوتي خلال زيارته تدريبات الفريق في ملاعب ناديه الجديد بالرياض. وشاهد رونالدو تدريبات ريال مدريد قبل أن يزوره البرازيليون فينيسيوس جونيور ورودريغو وإيدر ميليتاو خلال تدريباته في صالة الألعاب الرياضية بمرافق العالمي، وقد التقطوا جميعا معه صورة تذكارية. وقال بنزيما ردا على الصحفيين عن علاقته برونالدو في مؤتمر صحفي: لسنا بحاجة إلى التقاط صورة معا لنقول إننا أصدقاء، لسنا بحاجة إلى ذلك، لقد كان أثناء التدريب ولكن لم يكن لدي وقت للتحدث معه. في الحقيقة أنني لم أرى كريستيانو بالأمس. الصور هذه يمكن نشرها على انستغرام أو السوشيال ميديا، ولكن صداقتنا لا تلزمنا باتخاذ صورة، وغدا إذا رأيته سأتحدث معه. كما قال بنزيما في تصريحات خلال المؤتمر الصحفي: شكرا جزيلا للمملكة على التنظيم الرائع لكأس السوبر الإسباني، السعودية بلد جميل، وقد لاحظت أن الجماهير هنا سعيدة بوجود ريال مدريد.
أثار القطري ناصر الخليفي رئيس مجلس إدارة باريس سان جيرمان الفرنسي الجدل بشأن انتقال الأسطورة الأرجنتينية ليونيل ميسي إلى الفريق الأول بنادي الهلال، وميسي يلعب في صفوف باريس سان جيرمان منذ عام 2021 ويرتبط بعقد معه حتى 30 من يونيو 2023 مع اعتذاره بالأنباء بشأن التجديد من عدمه. ومع اقتراب نهاية عقده دخل نادي الهلال في مفاوضات مع الأسطورة الأرجنتينية لضمه رسميا وسط تأكيدات على تقديم عرض ب 350 مليون يورو في الموسم الرياضي الواحد، أي أكثر من مليار ريال سعودية. وفي هذا السياق انتشرت صورة للخليفي عبر مواقع التواصل الاجتماعي وهو يتواجد في أحد الفنادق الخاصة بالأمير الوليد بن طلال عضو الشرف الذهبي بنادي الهلال والدعم الأول لصفقات الفريق الأزرق. وهذه الصورة صاحبها مقطع فيديو مثير للجدل يتحدث فيه رئيس باريس سان جيرمان عن انتقال ليونيل ميسي إلى الزعيم الهلالي في الفترة القادمة. وخلال المقطع طلب أحد المشجعين من ناصر الخليفي السماح للأسطورة ميسي بالانتقال إلى الهلال ليرد رئيس الفريق الباريسي قائلا إن شاء الله. وكانت تقارير محلية قد أعلنت تواجد رئيس الهلال فهد بن نافل وعدد من أعضاء شرف النادي في العاصمة الفرنسية باريس للتوقيع مع ليونيل ميسي. من جهته سرب الإعلامي الرياضي العالمي بن جاكوبس تفاصيل جديدة عن تعاقد نادي الهلال مع الأسطورة الأرجنتينية ليونيل ميسي. ونقل بن جاكوبس عن مصادر في مجلس إدارة نادي الهلال عبر حسابه الرسمي بموقع تويتر الآتي: التعاقد مع ميسي حلم كبير داخل مجلس إدارة نادي الهلال، لدينا شراكات ورعاة قادرين على المساهمة بقوة في تمويل صفقة ميسي أو أي نجم عالمي. جدير بالذكر أن صحيفة ماركا الإسبانية فجرت مفاجأة من العيار الثقيل خلال الساعات القليلة الماضية بإعلانها دخول نادي الاتحاد في منافسة مع الهلال على صفقة ميسي. دخل نجم البرازيلي الكبير رومارينيو تاريخ نادي الاتحاد من أوسع أبوابه خلال مباراة الفريق الأول أمام الباطن، وحقق الاتحاد فوزا صعبا على الباطن بهدفين مقابل واحد ضمن منافسات الجولة 13 من مسابقة دوري روشن السعودية. وبهذه النتيجة ارتقى العميد الاتحادي إلى المركز الثاني في جدول ترتيب دوري روشن السعودي مؤقتا برصيد 28 نقطة. وفي مباراة الباطن سجل رومارينيو هدفا من ركلة جزاء في الدقيقة 50 ليمنح فريقه 3 نقاط هامة في سباق التتويج باللقب الغالي. وهذا الهدف رقم 61 للنجم البرازيلي مع الفريق الأول بنادي الاتحاد في مسابقة الدوري السعودي منذ 2018 وحتى الآن. وتخطى رومارينيو بذلك رقم الأسطورة الخالدة محمد نور لينفرد بوصافة هدافي الاتحاد تاريخيا في الدوري خلف حمزة إدريس. جدير بالذكر أن رومارينيو انضم إلى الاتحاد في صيف 2018 قادما من صفوف الجزيرة الإماراتي. كشفت تقارير إعلامية عن تقدم إدارة النادي الأهلي بعرض إلى نادي لوس أنجلوس الأمريكي من أجل التعاقد مع المهاجم الكولومبي كريستيان أرانغو الشهير بتشيكو خلال فترة الانتقالات الشتوية الجارية. وذكر الصحفي توم بوغيريت أن نادي لوس أنجلوس رفض العرض المقدم من الأهلي لضم النجم الكولومبي تشيكو أرانغو. وأضاف: عرض الأهلي كان يقدر بحوالي 3 ملايين دولار، ولكن نادي لوس أنجلوس يريد أكثر من 6.5 مليون دولار، وينتظر رؤية ما إذا كان الأهلي سيتقدم بعرض جديد فيما يريد أرانغو عقدا جديدا. كريستيان دانيال أرانغو مهاجم وهداف فريق الكرة بنادي لوس أنجلوس الأمريكي منذ انتقاله إلى صفوف الفريق في 2021 قادما من نادي مليونيرز الكولومبي. ولعب تشيكو 41 مباراة مع فريق لوس أنجلوس في مواسم 2021-2022 في مختلف المسابقات، وسجل 21 هدفا وصنع 4 تمريرات حاسمة. ويمتلك تشيكو عددا من الألقاب في مسيرته الكروية أبرزها كأس البرتغال 2017-2018 والدوري الأمريكي 2022، كما حصل على جائزة أفضل وافد في عام 2021. أشارت تقارير صحفية تركية إلى أن الكاميروني فينسنت أبو بكر مهاجم النصر سينضم إلى بشكتاش مع اقتراب مسيرته مع العالمي من نهايتها. وزادت التكهنات بشأن رحيل المهاجم الكاميروني بعد انضمام البرتغالي كريستيانو رونالدو إلى صفوف النصر الشهر الماضي. ليبدأ أبو بكر في البحث عن تحد جديد، إذ تم التوصل لاتفاق بشأن عقده لمدة 2.5 عام مع ناديه التركي السابق. وقالت محطة NTV سبور التركية أن العقبة الوحيدة أمام إتمام الصفقة هي أن أبو بكر لم يفسخ عقده مع النادي السعودي بعد، وسيأتي أبو بكر الذي سيلتقي مع ناديه السعودي للمرة الأخيرة لإنهاء عقده يوم الأحد إلى اسطنبول يوم الاثنين بعد فسخ العقد ويوقع عقده الجديد مع بشكتاش. أعلن نادي العدالة عن تعاقده رسميا مع لاعب الوسط السلوفيني ديفيد تيغانيش قادما من نادي جوزيتيبي التركي خلال فترة الانتقالات الشتوية الجارية. ونشر نادي العدالة رسالة ترحيبية باللاعب الجديد عبر الحساب الرسمي بموقع تويتر قائلا: أهلا بلاعبنا الجديد لاعب الوسط ديفيد تيغانيش، لاعب منتخب سلوفينيا قادم من الدوري التركي. ولاعب الوسط السلوفيني استسهل مشواره الكروي في نادي أولمبيا
ليوبوليانا ونادي كاراكا وتريغلاف كرانغ، ثم احترف في الدوري البولندي من بوابة راكو شيستوشوفا، ثم انتقل إلى نادي جوزتيب التركي، وخاض تيغانيتش 19 مباراة خلال الموسم الجاري في مسابقتي الدوري التركي وكأس تركيا، وسجل هدفين وصنع تمريرتين حاسمتين. ويملك تيغانيتش لقبين في مسيرته الكروية، وهما لقب كأس بولندا وكأس السوبر البولندية.